اخوتي واخواتي في الله، السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. وصلت معكم لاخر فيديو من حلويات عيد 2025. الحلوة تاع اليوم خصصتها للبراءه، خصصتها للاطفال. علاش؟ لانه فيها الشوكولا وفيها حشو، يعني كل حبه واش نلقى فيها حشو، يعني مفاجاة. تفضلوا معايا باش تشوفوا الفيديو تاع اليوم، ما تبخلوش عليا بجام وبقاو اوفياء لقناتكم. واش عندي في المقادير؟ عندي زوج حبات بيض كاملين، كاس تاع السكر ناقص deux doigts، كاس تاع الزيت ناقص deux doigts، كاس تاع نشا ناقص deux doigts، كيس تاع خميره، عفوا نصف كيس تاع خميره كيميائية، علبة تاع flan vanille يعني ال paquet اللي الوزن تاعها 50 غرام، قرصة تاع الملح، والفرينه حسب الحاجة. نبدا على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. عليكم العجينة اللي تحصلت عليها، انا خليتها ارتاحت واحد زوج دقائق، ومن بعد نجينا للتشكيل. ما نحتاجو لا طابع، غير هكذا كرات الحجم اللي حبيتو. ما تنساوش بلي فيها الخميره وراح تخمر. هذه مبدئيا نديرها هكا، نشكلها كرات. بعد ما شكلتهم كرات، هنا كديرهم كرات هاهم ليكم، كوروهم هكا وخلوهم هكذا واقفين. واش تجيبوا؟ جيبوا اي حاجة تكون عندكم، مثلا هذه الاداة، ولا تكون عندكم مغرف هذه اللي تكون هكا الشكل تاعها دائري. نحطها شوية في الفرينة ونضغطها هنايا بهذه الطريقة باش دير لي فتحه. هذه كامل نجوز عليهم بهذه الطريقة. وفي الكوشة كي نحطوهم يطيبوا نلقاهم شوية تغلقت هذيك، نعاود نجيب هذه الاداة وندير هذه الحركة، لكن هنا في الدقائق الاولى قبل ما يطيبوا. هاهم لكم. بعد ما طابت الحلوى وبردت، نجي دوكا نعمر هذوك الفراغات باش نعمرهم باي كريمة بقات لك من الحلويات. مثلا هنا عندي مربى تاع ال fraise، عندي شوية كراميل، وعندي غبرة الشونتي طلعتها بشوية ماء، ولا تقدري ديري حتى كريمة الزبدة اذا بقات لك. بعد ما حشيت الحلوى كما راكم تشوفوا بالكريمات، اللي تحب تخليها هكذا تخليها هكذا، لكن انا سميتها حلوة المفاجآت، يعني نغطيها بالشوكولا. كل واحد واش يقل داخل الحشو. هنا ذوبت الشوكولا بالحليب، هاي ليكم، نعرفوا الدراري ما يحبوا ال chocolat noir، درت ال chocolat au lait ودوكا نكلاصيهم. هاي لكم الحلوى بعد ما كلاصيتها بالشوكولا ونشفت. في الاول انا كلاصيتها بالشوكولا وحدها كما راكم تشوفوا، ومن بعد قلت علاش ما نحط لها شوية كاوكاو، راح يزيد لها في الطعم وفي الشكل. العجينة هذه تمد لكم 35 حبه الله يبارك اذا درتوها بهذا الحجم. وما من العجينة تستغلوها في الوصفة تاع الصابلي بالزيت، تجي روعه. وهذه مناسبة البنات في الدار راهم عطله، يقدروا يوجدوها، سهلة ما فيها والو. دوكا نقسم لكم حبه باش تشوفوها. هاي لكم هذه فيها الفراوله ولا المربى تاع الفراوله، هذيك فيها الشونتي، وهذه هاي لكم هذه فيها الكراميل. وهذه هي حلوة المفاجآت. أتمنى الفكرة تاع اليوم تاع الحلوة عجبتكم. مع السلامة.